عاملين ايه؟ وحشتونا جدا جدا. طبعا رمضان خلال 3 ايام وهيجوا خلاص. فقبل كل ما سنة وانتم نبدا طيبين. عايزين تحطوا لنا لايك وتشتركونا في القناه وتفعلوا لنا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. في نفس الوقت كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله باذن الله يكون ايام وخلاص، ورمضان جاي، شهر الكرم طبعا، شهر الحب وشهر كل حاجه حلوه هو في رمضان. فقررنا نزين الشقه كلها. تعالوا نوريكم الزينه بقى اللي احنا جايبينها، والزينه القديمه برضه هنستخدمها. فقولنا بس ايه عايزين رأيكم يا في جماعه الزينة؟ ناخد رايكم في حاجه، بس مش عارفه اصورها لكم من هنا، بس انا هوريها لكم على قدر ما امكاني يعني. احنا هنا عملنا زينه في البلكونه. بصي بقى، انا بقول الشريط نفسها. الكبير اللي هو عليه بكار والحاجات اللي هي بتاعت زمان دي في الكرتون، بقول احلى من اللي هو شريط الزينه الاحمر. فانتوا قولوا لنا ايه رايكم؟ انا مش هوري لهم من هنا، انا لما هنزل اوري لهم. ماشي، لما ننزل هنوريه لكم بس عشان من هنا مش هينفع اوري لكم، مش هيبان، انتوا نفسكم مش هتعرفوا. يلا بينا نوري لكم الزينه. ده يا دي جماعه الزينه القديمه. ده اللي احنا كسبناه، لو ودي تفتكروا اللي متابعنا على اه. تيك توك هو بس اللي هيعرف، لان ده كسبناه في كيس الكريتة ب 30 جنيه. يلا بينا نوريك معنا الشريط ده. الشريط ده بوجي وطمطم. ودي ستاره يا جماعه. دي ستاره بقى احنا اشتريناها انا اشتريناها. وزينب. دي ستاره بقى هيبقى يعني هتبقى دي بصي من شكلها فوق. حلو قوي. بصي هتبقى دي، بصوا انا هوريكم ازاي. دي هتبقى كده هنوريها لكم لما ودي اللي هتبقى نازلين، فاحنا مش عارفين الشكل بصراحه، بس يعني ان شاء الله ده يبقى لزق بكار. ده لازق طبعا بكار والحاجات اللي احنا بنحبها. وده عجبني قوي قوي سبونجبوب. هو بسيط صح. وده بوجي وطمطم. ومن هنا شكل رمضان الكريم. فده انا عجبني وانا اللي وده اللي عجبني انا برضو بكار، بحب بكار قوي. وده اللي عجب ماما وجابته. ده عجب ماما وجابته. ده بقى طويل جدا جدا جدا، ده هنحتاج نقصه. ده الاستيكر اللي زينب كسبته، قلت لها خليه زي ما نحطه على الثلاجه برضه في رمضان. كل حاجه حبينا نعملها في رمضان لان احنا متحمسين. وعندنا يا جماعه فوانيس لسه نوريها لكم، جايبين فوانيس فظيعه. بس ايه لما نخلص بقى عشان ما تتكسرش او يجرى لها. يلا بينا يا زينب نبدا. يلا صممنا يا جماعه طبعا هنعمل ايه بعد كده. نبدا دي كده الستاره. نحطها هنا. هتعلي انت الستاره ولا لا؟ هنشوف بس الاول نفتحها ونشوف نشوف شكلها. احنا والله ما فتحناها عشان على فكره يا جماعه احنا حاشين السجاد وكده عشان نضفنا عشان العيد. عشان رمضان ولا ايه؟ نسيت قلت العيد. وانا اقول لك بسم الله. هي تقريبا فيها لزاق. لف لورا كده. ايوه تقريبا فيها لزاق، دي بتتحش وتتلزق. الله. ثانيه، في حاجه ماسكه في حاجه ولا ايه؟ استني. في حاجه ماسكه في حاجه. ثانيه، دي ماسكه في دي. طلعيها اهي. طلعيها من ايد بكار. سيبي بكار. واو، شايفين شكلها؟ وهوري لكم كمان على الحيطه اكتر. بصي يا جماعه، عارفين ده مين؟ على فكره انت شفلتها كويس. ده ايه يا جماعه؟ يا جماعه لما حطيناها على الحيطه هنا ما حسيناش مكانها. فجربناها في الصاله حسينا ان هو ده مكانها، ولسه ما علقناش. طبعا هنعلق معاكم كل حاجه. بصوا بقى، فجبنا الاثنين دول. هنعلق سبونج بوب. يلا بريتين. عارفين المشكله ايه بقى؟ افردي كده يا بطه. على فكره احنا كل الحاجه دي ما فتحناهاش عشان الله، ده بوجي وطمطم من هنا يا زينب. رمضان كريم. استنى بقى نوريكم المنظر. استنى عشان الله، احنا لسه بنكتشف حاجه. هتبقى عليها عيني واحده. لا رجع على سبونج بوب عشان احنا هنا معنا بوجي وطمطم برضو دي، فعشان ما نبقاش كله بوجي وطمطم. بوجي وطمطم السياطين. طبعا يا جماعه ده كمان هنعلقه في مكان الضريح بتاعنا وهنوريكم شكله وقولوا لنا ايه رايكم. حلو ولا لا؟ بطه طبعا بتعمل معجزات فوق، بس عايزين يبقى كده يا بطه، يعني يبقى فيه في النص كسره. تهيألي هيبقى احلى. انا حاسه ان انا هاخد وضعها وانا علقت على وشي. انا سامحيني زي اللي علقت على. لا يا بطه ما ينفعش. لا لا لا، بسبونج بوب احلى. ما تبوظيش التخطيط. بصوا يا جماعه احنا هنعمله وارجع لكم عشان واوريكم شكله. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. عملنا شريط هنا كده، والشريط ده كده عملناه هنا، والشريط ده هنا. ماشي تعالى اوريكم بقى ثانيه.
اوريكم بقى ده مثلثات قلنا نعمله هنا. بصوا هو كذا لون في بعضيه، اصفر واحمر واخضر وبرتقالي وبامبا، ماشي يعني الوان كتير وحلو. لما ده ما ينفعش ده ما ينفعش في الاوضه لانه طويل قوي، فقلت لها لا نحطه في الصاله، ماشي. فاحنا هنحط ده كده 10 دقايق ونرجع لكم. علقناه كده المنظر حلو قوي. وعلقنا كده يا جماعه، هو كبير يعني كبير جدا. بص زينب منوره ازاي، بس زينب بقى اللي بتعمل معايا على فكره. زينب علقت ده فوق الستاره كده. فاحنا يا جماعه بس شكل الصاله هيبقى حمراء. فاحنا يا جماعه عشان احنا صايمين الشهر كله، فاحنا دلوقتي مش الشهر كله، احنا صايمين رجب وشعبان ورمضان. الشهر كله بس يعني لازم نقطع بين شعبان ورمضان، يعني يوم الجمعه هو اللي هيبقى بس. قطعه بس. فاحنا يا جماعه دلوقتي هنروح نحضر فطار عشان المغرب خلاص قرب، وبعد كده نكمل لكم بقى. هنحط ده طبعا وهنحط فيه شريط نور اللي انا كسبته. دوه ولا دوه؟ لا احنا محتارين يجي نحط ده لا يبقى انا بقول ده ولا يبقى ده. اشيك، ده يبقى اشيك. انا عاجبني ده. بصوا ده في بكار والاشكال حلو. احنا نحط ده هنكرر في النهايه مين اللي يختار. ماشي. فاحنا كده يا جماعه بقى نروح نحضر الفطار. ممكن في كده زي ما الزينه. احنا يا جماعه كده هنروح. بصوا يا جماعه هنا يتحط الطريق اصلا، هنا هيبقى عارفين منور بس. اكتر على فكره عشان تبقوا عارفين. فاحنا حبيت اقول لكم يعني في الليل بقى انتوا عشان بس عكس ده، فانتوا شايفين ايه الدنيا غامقه، بس لما يبقى الليل ونشغل الضريح. بطه طبعا عامله اختراع حتى جوه لمضه مع اختراع فظيع. شريط النور اللي هنا طبعا اللي هيكون فيه برضو النور اللي احنا هنلفه عليه هيبقى جامد. وهنحط بره الباب برضو هنحط زينه نوريها لكم الحمراء. قررت تزيني؟ تمام لما نشوف. في البلكونه لما سالنا ماما لما كانت تحت قالت ايوه شكلها جميل. فاحنا دلوقتي هنروح نحضر الفطار واوريكم برضو احنا هنفطر. يلا بينا. احنا النهارده نقضي. وهنا يا جماعه حطينا الفطار، طبعا عملنا فراخ ورز وشوربه وقضيناه كده، وفطرنا اصلا في العشاء. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان. رمضان في مصر حاجة تانية والسر في التفاصيل، رمضان في مصر غير الدنيا طعمه بطعم النيل، رمضان في مصر حاجة تانية والسر في التفاصيل، رمضان في مصر غير الدنيا طعمه بطعم النيل. في كل حتة بنتمشى فوانيس وزينة في الشارع، صوت الأذان يدخل قلبك ونصلي تراويح في الجامع، بالليل بتحلو القعدة طاولة ودومنة وكوتشينة، والله زمان ده احنا بقالنا مدة بعيد عن بعضينا. رمضان في مصر حاجة تانية والسر في التفاصيل، رمضان في مصر غير الدنيا طعمه بطعم النيل. في كل وش تلاقي ضحكة والناس بسيطة وفرحانة، كل القلوب الخير فيها كل البيوت هنا عمرانة، وده كان مسافر في الغربة واخد اجازته هنا معانا، رمضان تملي مقربنا اللمة دي كانت وحشانا. رمضان في مصر حاجة تانية والسر في التفاصيل، رمضان في مصر غير الدنيا طعمه بطعم النيل، رمضان في مصر حاجة تانية والسر في التفاصيل، رمضان في مصر غير الدنيا طعمه بطعم النيل. لو طالت المسافات وبعدتنا الأيام ما بينا ألف حاجة تبين الاهتمام، من قال إن التلاقي له أو سلام بالإيد
في قلوب بتحس بينا لو حتى من بعيد. دايما جوانا كلام، قصص محتاجة تتقال، وناس غاليين علينا ما بيروحوش من البال. ده مفيش للدنيا معنى لو ما انتش لاقي ليه حد اما تغيب عليه يفضل يسأل عليك. ودي سنة الحياة، نبعد نتوه ونمشي في مليون اتجاه. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا، فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان عليكم يا جماعه، ويكون كده الفيديو خلص. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويا رب كل سنه وانتم طيبين. ايه اللي انا بقوله ده؟ اكتر ناس بنتعدل على نفسنا احنا. يا رمضان كريم عليكم وكل سنه وانتم طيبين. وقولوا لنا ايه رايكم في الستاره دي، ولو حد جابها يا ريت يقولوا لنا في الكومنتات. واكتر حاجه عجباني بصراحه الفوانيس، جميله جدا جدا جدا. على فكره الفوانيس غاليه، ما تفكروش ان هي رخيصة. سلام.